واش عارف القلب ديالك يقدر يبقى حي حتى إلا خرج من جسمك؟ في وسط صدرك كاين عضو صغير، ولكن هو السبب في كل لحظة كتعيشها. القلب، هذا العضو العجيب، كيخدم بلا توقف، نهار وليل، بلا ما تحس به. ولكن واش عمرك تساءلتي كيفاش هذا القلب كيخدم وشنو السر اللي مخبي فيه؟ القلب ماشي غير عضلة عادية، راه واحد من أعقد الأجهزة في الجسم. في كل دقيقة كيضخ حوالي 5 لترات ديال الدم لكل أنحاء الجسم، يعني في نهار واحد كيقدر يضخ آلاف اللترات بلا ما يعيا. القلب كيتكون من 4 الغرف، 2 في الفوق و2 في التحت، وكل غرفة عندها دور محدد باش الدم يدور بطريقة منظمة. ولكن الحاجة اللي مدهشة أكثر هي أن القلب عنده نظام كهربائي خاص به. نعم، القلب كيولد إشارات كهربائية بوحده باش يبقى ينبض بانتظام، وهذا علاش حتى إلا خرج من الجسم لثواني كيقدر يبقى كيضرب. ولكن القلب ماشي غير آلة، راه مرتبط حتى بالمشاعر ديالنا. ملي كنفرحو كيضرب بسرعة، وملي كنخافو كيولي أسرع، وملي كنحزنو حتى الإيقاع ديالو كيتبدل. وهنا كيبان السر الكبير، العلاقة بين القلب والدماغ. رغم أن الدماغ هو القائد، ولكن القلب عنده تأثير قوي. كاين حتى دراسات كتقول أن القلب كيرسل إشارات للدماغ وكيأثر على طريقة التفكير ديالنا. يعني القلب ماشي غير كيضخ الدم، راه كيلعب دور في الإحساس والقرارات. ولكن هاد العضو المهم كيتأثر بسهولة. التوتر، قلة النوم، والتغذية الخايبة كلها كتضعف القلب مع الوقت. وهذا علاش الحفاظ على صحة القلب ضروري بزاف. شوية حركة، أكل صحي، وقليل من التوتر يقدروا يفرقوا بزاف في حياتك. وفي الأخير القلب ماشي غير عضو كينبض، راه هو المحرك الحقيقي للحياة. كل دقة ديالو هي فرصة جديدة تعيش وتكمل الرحلة.